يا صباح السكر عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. الحالة اللي قدامكم ده اللي فعلا يتقال عليه حلو بزيادة. مكوناته بسيطة وطريقته سهلة جدا. بيكون جاهز في 5 دقايق بس بدون فرن وبدون بيض. وفوق كل ده ان طعمه في قمة اللذاذة، بجد حالة عالمي. إذا كنتم بقى أول مرة بتشوفوني أنا رنا، ما ننساش اللايك والاشتراك ونصلي على سيدنا محمد في الكومنتات. ويشرفني جدا أعرف بتتابعوني من أي بلد. في حلة هنزل ب4 أكواب من الحليب، كوبايتين من المية، كوباية صغيرة من السكر حوالي 5 معالق. ممكن نزود أو نقلل سكر حسب رغبتنا. 4 معالق كبار من الكاسترد اللي احنا بنعمل بيه المهلبية. معلقتين كبار من النشا. مع التقليب المستمر القوام يتقل وتبدأ المهلبية تبقبق كده، هنطفي النار وننزل بمعلقة صغيرة من ريحة البرتقال. طبعا بنجيبها من السوبر ماركت أو من العطار، ولو مش موجودة نستبدلها بريحة الموز أو الفانيليا أو مية الورد. المهلبية تبرد هدخلها التلاجة لحد ما تبرد تماما، وبعدين نقلتها في بولة تانية ونزلت ب4 معالق كبار من الكريم شانتيه بالمضرب، بقى اضرب لمدة دقيقتين 3 لحد القوام ما يكون كريمي زي ما انتوا شايفين كده. هانزل بقى بكمية من البسكوت حوالي 200 جرام. البسكوت اختياري، ممكن نزود أو نقلل كمية البسكوت زي ما نحب، بس طبعا الكمية تكون مناسبة لكمية المهلبية اللي احنا جهزناها. في بايركس أو أي صينية أو ممكن قوالب أو ممكن أكواب أو كاسات. هننزل بالحلة بتاعنا، نسوي الوش بتاعه وندخله التلاجة. معايا بار شوكولاتة وزنه حوالي 200 جرام، نزلت عليهم بنص كوباية من الحليب المغلي. الشوكولاتة تدوب. هنخرج الحلة من التلاجة وننزل على الوش بالشوكولاتة. بعد كده هندخل الحلة التلاجة حوالي نص ساعة أو ساعة. الشوكولاتة تمسك نفسها، المكونات تتجانس مع بعضها وتشرب من بعضها. وبعد كده خرجتها ورشيت عليها أو زينتها بسبرينكل شوكولاتة. ممكن نسيبها كده، وممكن نزينها ببشر بسكوت أو أي حاجة انت حباها. عيشي حياتك بقى في التزيين. وكده الحلى بتاعنا جاهز، مكوناته بسيطة، طريقته سهلة، بيكون جاهز في 5 دقايق بدون فرن وبدون بيض. طعمه حلو وحلاوة غير عادية. الميكس ما بين البسكوت مع المهلبية مع الشوكولاتة يا بنات مدينا طعم بجد خرافة. لو جربتوه مرة تقريبا هتعملوه كل أسبوع، هتاخدي معلقة ورا معلقة ورا معلقة من غير ما تحسي بنفسك بجد. ما كنتش متخيلة ان طعمه هيكون حلو قوي كده. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو بتاعي. واعملوا لايك بقى ومشاركة كتير للفيديو عشان يوصل لعدد كبير من الناس. وقيموا لي بقى الفيديو بتاعي في الكومنتات، يا ترى تدوني كام من 10؟ انا حاسة كده ان في ناس كتير هتديني 0 من 10. اتمنى السعادة والخير والتوفيق للجميع. هسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم.